سرب من الحكاية يمر قدامك، يفتح عينك على قضايا من جوهر حياتك. كل شي تشوفه بيومك لقطات بيها نظر. عالمك الداخلي ما رح يبقى صامت. تحت مجهر الحقيقة كيف ستبدو الصور؟ حديث بغداد، ابتداء من الليلة 9 بتوقيت بغداد، على MBC العراق. تكمل لمتنا.